كلام شوط الافراس ما في احد فارق. ترى والله ما اقولها مجامله ترى. اوكي رحت اشتغلت وسويت وخلصت، توقعت انه بتجين تقول اوكي شغلك كويس، ما شفت. خطير جدا جدا. اوكي اذا اندفاع موفقه سيداتي انساتي سادتي يا من تشاهدون وتتابعون ميدان الملك عبد العزيز هنا في الجنادريه. التحرك من الخارج هنا، راموس يبدا بالدفع. هنا نشاهد اذا الذي ياتي اذا من ليتل تالنت ممثله شعار اسطبل الامير فيصل بن خالد بن عبد العزيز في المركز الاول الان بصداره هذا الشوط. خطوة أكيد بتفرق معه، بس إنه ووقت وأيام. لا اللي جاها قبل راح خلاص انتهى. ولحظة تغير وايد أشياء. الأول أنا ما عندي أضرب برجلي وأقول لا لا لا, لا. تغير كلام. والله شوف بكذب عليك إذا بقول لا. تغير تصرفات. تغير ردود فعل. تبي الصدق؟ ايه في خوف يخلينا عاجزين، هذا السبب. وخوف يخلينا حذرين، ما أتحفظ 4 أسماء أتحفظ، وخوف يخلينا نعيش. إيه الله أنا أتوقع هو. بقول وبتقولون، وبعدين ما أدري والله ما ندري. الصدفة ولا القدر؟ باقي الحين السؤال الاهم، شنو بتختارون بين الاثنين؟ الهق هين بس تقدر ولا؟ وإذا بتسألوني بقول لا الصدفة تخلينا نكمل ولا القدر يخلينا نقرر. الله كتب والله كتب إي والله خير. اللي يصنعنا هو قرار واختيار ومجهود نبذله، لا تقدر عليه لا الصدفة ولا الأقدار. والله شوف أنا ما أقولها. في لحظة تغير وايد أشياء، للأحسن مرات وللأسوأ مرات. هذا كلام مضبوط. ومرات النقطة 0 لازم نحسب لها 1000 حساب. يعني ما فيها شيء سهل. كوس ملوك. كوس ملوك يعني شنو؟ يعني ايش بيصير؟ نسخة كوس الملوك أقوى نسخة من النسخ اللي طافت. يوم للتاريخ، كلها الزينة والحاضر. ومو أي تاريخ،
السنة ذي أقوى نسخة. افضل نسخه. يوم بنحكم فيه على كل شيء وبنحط النقط على الحروف لو مهما كانت الظروف. الاول انا ما عندي شك اضرب برجلي واقول لا لا لا, لا. لا ما قلت لا. بلا قلت لا. لا ما قلت لا. زعلتوا الناس، كل من ينتظر. والله هذا خيال عالمي وكنا نتصرف. أول كؤوس الملوك كاس الأمير نايف، ومن هالشوط بنعرف من مجهز صح ومن نرشح حق الأشواط الجاية، ولا بالنسبة ليش؟ الخيل ولا بالنسبة لكل شيء، وبنحكم منها على أشياء وايد. وأكيد في هالشوط طبعا كل الخيل اللي دخلت هذه عندها ريتات عالية، وما دخلت الشوط لو هي مؤهل أنها تدخل. مؤهل أنها تدخل. ما تقدر والله تقول إن فلان لا والله إنه داخل كذا، ما في. هذا مو بشوط عادي تجهيز ولا إنه بيجرب المسافة. كاس جروب 2 اليوم. كاس جروب 2 كل الخيل داخله، وكل الخيل ما سجلوها المدربين لهم طمعانين فيها، وكلها تخوف، سواء الكاس هذا أو الكيسان الثاني. وقبل ما نشوف شنو بيصير في الشوط بنتفق قلنا بعد انسحاب أوكو ومستر إكسلانسي الشوط صار أسهل شوي. صح. يعني بس برضو ما في اسم مرشح. لا ما في اسم مرشح. هذه طبعا مستر اكسلانس وأوكو ان شاء الله ما فيهم الالعاب ان شاء الله. مستر إكسلانسي كان في حرارة شوي. اي بلغني فواز. وأوكو حصان مع زكمة له حول أسبوع وكحة بسيط وما حبينا نغامر. الوقت ضيق بين كأس الملك والكرنفال 14 يوم ممكن ما توفق. وأكيد إن بعد انسحابهم بنشوف أعلى ريت في الشوط. حصانين فندامنتال وثريد كندوم. ثريد كندوم أول مركاض في السعودية وعندك. والله الله يوفق إن شاء الله. هو توه جاي وأول مركاض له، وإن شاء الله إنه فوق الهقوة بإذن الله إن شاء الله. مؤشراته بالشغل زينة، سمعنا إن مؤشراته بالشغل زينة، لكن اليوم أول مركاض ما ندري الأرضية تناسبه ولا لا. مؤشراته زينة برا، سليم ممكن تفرق معه؟ أكيد بتفرق معه، بس إنه أول مركب ما تحكم على الأرضية وعلى جواد جاي جديد، يعني لازم يعطي مؤشر. هو اشتغل على الأرضية، وإن شاء الله إن الحصان بإذن الله بيجي فوق الظن. إذا رجعت مستوى أو سوت مستواها، ولا أقول لك 80% من مستواها اللي برا هي مرشحة بتكسب. ما يحكم عليه، ما يحكم عليه. الشوط اليوم اللي تقول انا برشح الاول، ترى الاخير مرشح. اليوم 1006 راح تكون المسافه ذي في صالح من الخيل، خيل الدخول ولا الخيل اللي تقوم راس؟ شوف شوط كؤوس ما فيه شوط بارد يجي، لا يجي على قولتهم حريقه ما فيه ما في يوم مرحمين. سادس أشواط هذا المساء، إذا اندفاع موفقة سيداتي أنساتي سادتي، يا من تشاهدون وتتابعون ميدان الملك عبد العزيز هنا في الجندرية في العاصمة الرياض، في أولى أشواط كؤوس الملوك كأس الأمير نايف بن عبد العزيز، الفئة الثانية في المضمار السعودي على مسافة 1600 متر، 700 ألف ريال. تنتظر 13 من الأسماء يبدوهم كوميشنر واي في أولى المراتب، يراقب ثانيا هنا مفروض، ومن المسار الداخلي هثرو، كذلك أمبلم ليدر في الرابعة وأمبلم تايم في الخامسة، فيما فندامنتال في الظهور الأول في الميدان السعودي في ثاني المراتب، من خلفهم بطن هناك. شفناه خلال شهر أبو حمود عندك من 12 لين أول، وش اللي فرق معه؟ والله ما فرق شيء، هذه توفيق الله، والحصان ما فرق فيه شيء. حصان الحمد لله أعطانا اللي نبيه منه، وهذا توفيق رب العالمين. ما أقول لك إنه فرق فلان عن فلان ولا لا والله يا رب. بس وش اللي فرق؟ أنا شفت إنك غيرت فيه البرقع. البرقع بس علشان إيش إنه يمشي الحصان، بس ما في تغيير. ما بصدق، بس بنشوف في تغيير عن آخر نتيجة له. إن شاء الله إحنا الأول، إحنا اللي جينا الأول فرحنا واستانسنا، ولو توخر لكن إن شاء الله إننا نطلب الله إن الله يوفقنا بشوطنا، وإن شاء الله إننا الأول إن شاء الله بأمر الله. يبدأ كوميشنر واي مع مشار العيسى الآن مع المنعطف ما قبل الأخير، لم يعطيه الإشارة. ننتظر أسماء الدخول، ننتظر أسماء وايد، وننتظر ثيرد كينجدوم متى يتحرك. نترك زي ما تقول 50% للخيال انه يتصرف أكيد. وهذا الأجل حصان جديد إن شاء الله. أكيد حصان جديد، يعني ما أخفيك ما فهمته 100%. بس اللي فاهمه فهد
كم نسبة ممكن نقول اليوم الأحمر ياخذ الشوط؟ والله بتوفيق الله نسبة 100%. هنا قادم في ثاني المراتب بالرقم 15 الثريد كينغدوم في أول ظهور في الميدان السعودي، من خلفهم بطن والدفعة الثلاثية صراع الإنتاج والمستورد على كأس الأمير نايف بن عبد العزيز. الثريد كينغدوم قادم بالشعار الأحمر مع سيلفستر دوزوزا، قادم لعبة الأطوال قادمة، أول حضور في الميدان السعودي. الأحمر ولعها في أولى الأشواط، وسع الفارق، الحذر من القادم، نيوتن قادم، تيتا بالدخول، ولكن فريد كينغدوم يوسع الفارق. فريد كينغدوم المملكة الثالثة والكاس الأول للأحمر. شفتوا شلون انطلق؟ شفتوا شلون واصل؟ حصان من أول ركضة هني ويسوي كذي مو سهل. والله الحصان زين، حصان زين. كنت متخوف من الوقت. Especially as a horse when come from England, you know, and looks like he hasn't really acclimatized yet. He look a bit wrong on his colts. He still look a bit like, you know, just fluffy. Really? But, yes, and he's still look and a bit even heavy. that. Yeah, it's a nice performance. It's nice to see he don't win a race, you know, the way he looks. Yeah. And I'm sure it's an improvement on him. من مركاضها اليوم تشوف تقول إنه يروح أبعد. إن شاء الله بإذن الله. So he's a horse when he goes further, like to 2,000 meter, 1,800, and probably that will see the best of him. لكن متخوفين منه قبل الشوط إنه أول مركاض. يا طويل العمر يا صالح، أنت ربيت في أجواء الخيل. الشوط المبتدئ أو شوط كأس العالم لازم تتوقع كل شيء. صح. فالواحد يخاف، يعني ما في راعي خيل ما يخاف. وهذا اللي أثر على فندمنتال اليوم. فندمنتال. لا هذا لأن احنا كان عنده ضربة في الاسترد. هي اللي عطلته يا ابوي. بما أن عرفنا خسارة فندمنتال بتكون في أعذار اليوم؟ لا والله ما في أعذار، كل ما حد يطب السيدة إلا عدل. عيل يصير نسأل عن سبب خسارة المبطن. ما شوط قوي، شوط وش جاء؟ والله الظاهر انه سابع او سادس. الخيل اقوى منه ولا هذا مكانه ولا الارضيه اثرت عليه؟ شوف الحصان اللي كسب بطل. ما قلنا شيء. مبطن يعني لو اقول لك لو يجيب اقسام ممكن ما يلحق، الله يستر عليه. ما ظن لان الحصان اللي قدامه سبوق ومستورد وريته عالي. انا ما قصر وان شاء الله انه ياخذ احسن. بس ما شفناه بالميزان، ايش قال لك الخيال؟ والله ما نشأت. ما نشأت ريان. اكيد الخيل لها ظروف فيها طين وفيها المشاكل. قلت لكم بتسمعون هالكلام وايد اليوم، لكن كاس الأمير نايف راح حق الأحمر، ولو انعاد الشوط أكثر من مرة ما توقع غير ثيرد كينغدوم إنه يفوز. بالدخول ولكن فريد كينغدوم يوسع الفارق. فريد كينغدوم المملكة الثالثة والكاس الأول للأحمر. الأفراس ورجعت تتواجه اليوم، ممكن نقول كلها حول بعض يا طويل العمر، كلها من الأول للأخير كلها حتى الشوط كاس الأمير بدر صراحة الشوط غامض. كل الأفراس اجتمع الزين. والله إنه في خيل زينة. أو ممكن نقول شوف الشوط فيه اسم فارق عنهم. ايه وشو؟ حاتم دروازة نجابة العز وفرس الملك مزروع. كأس صاحب السمو الملكي الأمير بدر بن عبد العزيز يندفع في هذه الأثناء، وهذا الشوط المخصص لأفراس الإنتاج عمر ال4 سنوات فأكثر بمشاركة حاتم منبهرة، سلطانة الرياض عفف مرعدة نجابة العز، إضافة دروازة مغبوطة جنيفر متعطرة مذوقة ومنتخبة. هنا الصدارة تبدأ مع متعطرة ابن دبي ديستنيشن مع نايف العنزي التي تقود السباق في هذه الأثناء، ومرعدة تطارد إلى ثاني المراكز، بينما المحاولات من إضافة في المركز الثالث للتقدم في هذه اللحظات. ونشاهد أيضا المحاولات من قبل نشاهد منبهرة من طال عمرك اسطبل الملك أكيد بيسرع الشوط.
لمصلحتهم. رسم الشوط اتوقع يصير عالي. انت شايف الحين الارضيه ما تدري، يمكن تخدم الخيل اللي بتقوم بدري اذا ما حد ضايقهم. ما اتوقع ان الابيض بيعطي فرصه حق الاحمر انه يرتاح، انتوا بس شوفوا شلون مغبوطه ويا الدروازه واضافه مع متعطره. اوراق الاحمر بتحترق ونشوف الابيض يكمل باللي عنده. هذا السؤال. من خلف الأسماء المتصدرة مع محاولات أيضا من الدروازة، الخيل الأفراس مع بعضها البعض. حتم الاسم المرشح أيضا هو الآخر في هذا الشوط، تتمركز خلف المتصدرين بشكل مباشر، تراقب الصدارة في هذه الأثناء، بينما نشاهد جنيفر في آخر الأسماء مع نجابة العز كذلك. نجابة بعكس ما شفناها السباق اللي طاف، بس تتوقعون أنه حاتم استفادت إنه ما دخلت الشوط الأسبوع اللي طاف. ايه اكيد 100% يكون لها شانس اكثر من نجابه العز وعفف. شفنا نجابة العز بطله وركب عليها عادل الحين. ايه غير عن عادل، الفرس ترى تحب السباقات. اذا نظامها زين وامورها زينه ما عليها تدبيل. انا احب التدبيل حتى نجابه تحب التدبيل يقولون. هنا نشاهد اذا الصداره مع متعطره الى المركز الاول، إضافة إلى ثاني المراكز، وشاهد سيلفستر دي سوزا يدفع بالدروازة في هذه الأثناء. بعد تقوم بدري ما تدري، يمكن المسافة بس اللي ما تخدمها. احنا صراحة بنشأب شعبة إن شاء الله مكسب بإذن الله، نقوم ما احنا متأخرين واجد. لا كلها الدروازة راح يكون مصالحها أنها تمشي قريب، والخيل الدخول برضو إذا تسرع زيادة راح يكون مصالحها. الدروازة ما حسبت حساب الأبيض، بس غيث حاط في باله أنه للحين ما شفنا جينيفر ونجابة. والله إن شاء الله أنها خيلنا. عندكم؟ نقول إن شاء الله يا رب. نجابة ولا جينيفر؟ كلهم والله خيل أبطال. المشهد نجابة العز راس صعب. خطيرة. جنيفر صعبة تمشي راس نجابة العز. صعبة. جنيفر أخطر وحدة. جنيفر؟ إيه. أصيل نطلعها وركبها. لكن الدروازة بال1800 إن شاء الله تتغلب عليهم. بينما تحرك قوي أيضا لمغبوطة في المركز الرابع، ومنتخبة في المركز الخامس تحاول التحرك. حتى الآن راموس لم يعطي الأمر لحتم بالتحرك، بينما عادل الفريدي أعطى نجابة العز التحرك من الخارج. هنا راموس يبدأ بالدفع. هنا نشاهد إذن الصدارة لا زالت كما هي منذ البداية متعطرة. الآن تبدأ الخيل بالانقضاض في هذه الأثناء. هنا نشاهد نجابة العز تندفع إلى المركز الأول. هل ستهرب بالشوط؟ يبدو ذلك. نجابة العز إلى المركز الأول، توسع الفارق وتبتعد نجابة العز ابنة سليبنج انديان في طريقها إلى الفوز الرابع بكل أريحية. تبتعد وعادل يطلب منها المزيد، ونجابة العز في هذه اللحظات بكل أريحية بطلة لكأس الأمير بدر بن عبد العزيز يرحمه الله. ألف مبروك. والله صدق خطيرة نجابة العز، شلون من الأخير للأول ومو ذي كله فازت وبفرق. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، مرة تنتقل واقف. ايه كرسي الحمد لله ركضت وهي الكسبان على ظروف. مكانها ثاني؟ لا ظروف. وش ظروفها؟ ظروفها الله اعلم. يعني مكانها ثاني نقول. نجابة اليوم فرقت عن الخيل. نجابة العز. قلت فرص التدبيل. حب التدبيل واليوم فارق، يعني كم طول؟ من 200 ما شاء الله. حاله. يسوي ذا السبق الفرس بكر. سلطانة الرياض. ما ناسبها الطين. ما ناسبتها المسافة ولا الأرضية؟ الطين. يقول الطين ما ناسبها، لأنها أساساً هي راكضة فرماح سباق المساجين. ما تبي الأرض الثقيل. الأحمر الدروازة متعطرة. الدروازة ما قصرت، أخذت رزها قبل. إيه بس اليوم. ترى الفرس مو زين. الفرس ركضت في كاس الوفا وفي كاس ولي العهد، والحين اخذت منها. هذه كل ابوهم ترى حول بعض الكيسان. والشوط القوي مو زي الشوط الضعيف. الشوط القوي يبغى له مده عشان يرسل. مذوقه اضافه خيل الابيض. لا الشوط سريع واضافه نافست معهم وهي ما رشحت يعني ولا حد حسب حسابها. ممكن ما نحسب حق اسماء، وممكن الارضيه مثل ما انتم تشوفونها مو زينه حق بعض الخيل. الفرس اشوف انه ساعدها الاجواء، وضعها كويس ما شاء الله تبارك الله. كنت متوقع انا انها راح تقدم مستوى عالي بالشوط. هي ما قصرت طبعا. والله اطوال الحمد لله. هذا مو بركوب انتقام كان عادل. انتقام ولا اثبات وجود؟ لا والله لا انتقام ولا شيء، الفرس اللي ما قصر عادل، بس مجرد بس يوجه بس الفرس بس، ولا الفرس يعني بسم الله عليها سوت سبق مره ممتاز. طبعا بالشوط اللي قبل ممكن يكون
ما حلف الحظ بس. يصير نخلي بس بعدين ونقول اليوم نجابة اللي ردت، أنا ماني براد الحمد لله. نجابة ردت وباطوال وبرد عادي الحمد لله، أثبتت إنها بطلة وهي بطلة. لكن بس ولكن أنا أحب أسمعهم وأنتوا، لكن الأسبوع اللي فات جالها ظروف. وش ظروفها؟ الحمد لله، يمكن من المدرب، يمكن من الخيال، يمكن من المالك، الله أعلم. نجابة العز كانت ثقيلة السباق اللي راح، والشوط ما كان من صالحها، كان بطيء مرة وثقيلة الفرس، والفرس إذا دبلتها تعطيك مركب ممتاز. لكن أنا كسبان عليه مكسبين، والمالك على أنه أنا اللي راكبه إلى البرنامج النهائي، بس غيروا فجأة. بس اليوم بدأ الخيال محمد. حرام أنا جيت لأبو غيث عبد الله عوض، قلت وين عادل؟ قال خلاني. لا ما خليته صدق، كلمني ابو عوض متاخر وكنت مرتبط مع ابو نواف، فعلشان كذا تركب الدروازه. تعذروا من هلا حصل ظرف ولا ركبت الدروازه، ركبت عند ابو نواف، بعدين ابو عوض جاني بعد اللي هو الاضافي كلمني وراه متاخر، انا مكلم نواف من قبل. حاط اثنين هو عنده غيث، عنده جينيفر ونجابة، بغى هذه تفوز. لكن الشيء اللي ما يصلح انه تغيير الكلام، بس هذا اللي ما يصلح بس، لانه لو انه ما قال رجال والف نعم، لكن لو يعني ما قال انه انت على نجابة وفرسك، كان كلمني ناس ثانيه، اقول لك ثانيه الشريف الف اسطبل ثاني يكلمني، الحمد لله شانسي زين وركوبي زين ويدقون علي الناس. واللي زعلك اكثر ان جينيفر تعورت او كانت متعوره؟ والله ما ادري انا بالضبط، لكن شنو صار معك في السباق؟ بدون اي مؤشرات الفرس بال800 فرطت رمانتها. تعور او عنده مشاكل؟ والله الحمد لله الفرس جدا ممتازه، واخر مشاركه كسبانه كاس وامورها تمام، ولها يعني سجل دقيق من ناحيه متابعه بالدكتور. والله ما ادري عاد اذا كان بدون مؤشرات؟ بدون اي مؤشرات. هذا ابدا، يعني الخيال لو كان ملاحظ عليها شيء وراح يسترد يبين معه، لكن خيل كثيره تطلع من الاسترد وخيل ابطال وهذه اقدار يعني تصير. تتوقع انت كخيال متعوره قبل السباق بركبها؟ لا والله ماني براكب. ما تعرف انت، بس عرفت ان هي متعوره يوم ركبتها؟ خطيت شيء واحد، اللي ابوي قال لي لا تركب اصلا جينيفر. هو قال لك؟ بس قلت خلني اركبها. ليش قال لك لا تركب جينيفر؟ والله ما ادري، ابوي قال لي لا تركبها، لان الرجال غيروا بالكلام وكذا، ونفس المدرب قال لا تركبها، فقلت لابوي خلني اركبها هالمره، قال الله يوفقك ان شاء الله. بس الشيء الغريب اللي صار بعد بالسباق، يعني ما ادري عاد غيث يدري فيها شيء ما فيها شيء، انا والله ما ادري. لكن وبس، ولو بنسمع من اطراف كثير عمرنا ما بنعرف، بس انا وانت ونعرف ان نجابة انتصرت، هذا الكلام الاخير. ونجابة العز في هذه اللحظات بكل اريحيه بطلة لكأس الامير بدر بن عبد العزيز يرحمه الله، الف مبروك. اليوم كاس الامير سلطان بن عبد العزيز. نعم. جروب 2 صحيح. افراس المستورد. نعم، شوط قوي يجمع اقوى افراس المملكه في الميدان السعودي. وين يروح توقعات؟ افلينا المرشحه. على اي اساس؟ هي افضل من الشوط. مجتمع معهم قبل. يكون اول انتصار، راح يكون اول انتصار لها مع في اسطبل الامير فيصل بن خالد. اي والله الله يجمل. ليش فرس بطله ما غريبه. فتحت البوابات، اندفعت أفراس الأربع سنوات بمختلف درجاتها متنافسة على كأس الأمير سلطان بن عبد العزيز الفئة الثانية في الميدان السعودي. كؤوس ومطر وذكرى ملوك ديرة عظيمة. إنها المملكة العربية السعودية، صراع كبير ما بين الأفراس. كيبتكوبا هي اللي بتمشي. كيبتكوبا بتمشي وراء البيس ميكرات، وراء شعبتها العادة يعني. شعبتها العادة. وافلينا خامس سادس تقريبا يعني.
افالينا بتنتظر لا كاسة تاريف ولا بتروح؟ والله شوف انا ما اقول له انتظر ولا شوف اليوم شوط غامض. ليش؟ بعلمك صادق ابناء فيحان ما دخلوا روس واجد، مركزين على راسين قويه، بس سجلوا ما شاء الله تبارك النخبه الله يبارك لهم، وفراس ابطال يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. ترى والله ما اقول لهم مجامله، تراني احب فراس، يضربوني افراس نخبه، يضربوني ويجلدوني، لكن احبها لانها ابطال وقاعد تقدم مستوى جيد في الميدان يعني. الكاس مو هم عندكم 3 نسخ ما شاء الله ورا بعض كاس الامير سلطان. اي نعم 3 مرات واليوم نقول الرابع اليوم ان شاء الله يا رب. شوف النتيجه الحين بين افالينا ولا كاسه 1-1، فلازم نعدل النتيجه اليوم الحسم. والله نقول يا رب. شوف فرز افالينا ان شاء الله كويسه، افالينا لكن ماني متخوف عليها شوي لانها شعار جديد. صحيح ودي اتجمل مع الاحمر يعني صراحه يعني، واعطوني بتكون الثقه فرصه عبد العزيز انه لو كسبت اليوم افالينا ممكن نشوف اسماء ثانيه من الخيل الاحمر يدربها عبد العزيز. والله شوف ما اتشرف اول شيء اني استلم الخيل الاحمر يعني، لكن الان لا يعني. اكيد الكل يبي يعرف ليش عبد العزيز قال لا، بس مو مهم الحين تعرفون، المهم نشوف من راح يكسب على من. كيبتو كوبا من المسار الخارجي، وأيضا الحضور لآيس دانسينج المرشحة وحاملة اللقب في النسخة الماضية. صراع كبير ما بين هذه الأفراس على كأس الأمير سلطان بن عبد العزيز الفئة الثانية في الميدان السعودي. لا كاسة تاريفة ممكن نقول اليوم انها بترد الثار على فالينا، ولا كاسة تاريفة، لا كاسة تاريفة بس ان السن لعب فيها ولا هي بطلة. ولا كاسة تاريفة فرس زينة وعند مدرب كفو، كلهم كفو اللي في الشوط، كلهم كفو اللي في الشوط، لكن المرشحات المنطقيين اللي هم افالينا ولا كاسة تاريفة. لا كاسة تاريفة بحكم تنازل المستوى اخر الايام او اخر سباقاتها هي اللي يخليك شوي يعني تكون مايل للافالينا. وانت تشوف لا كاسة تاريفة؟ يمكن ثاني، واذا رجعت لحالتها الطبيعيه ما غريبه ما تكسب يعني. الاغلبيه الايس دانسينج ولا لا كاسة؟ والله ان شاء الله اثنين. كيبتو كوبا من المسار الخارجي، قدوم ايضا من هناك من افالينا، وايضا الحضور من لا كاسة تاريفة. الحين من بيكسب؟ انا اتوقع ان افالينا كمنطق وورق، لكن لو شنو بتقولون؟ لو كيبتو كوبا ما تتنازل الحين؟ لو راموس كان أجرب ممكن؟ بتقولون لو فرس فواز موجودة غير؟ لو الحين ما تنفع. بدأت المرشحتان التقدم مع كيبتو كوبا في هذه الأثناء، تحديدا مع 400 متر الأخيرة. كيبتو كوبا أم أفالينا أم لا كاسة تاريفة القادمة من المسار الخارجي؟ إذا كيبتو كوبا لا زالت تقود هذا الشوط، وأيضا الحضور القادم بقوة من أفالينا المنتقلة حديثا بالشعار الأحمر، وللمرة الأولى تمثل هذا الشعار أفالينا على خط النهاية. وكأس سلطان الخير والخيل إلى اسطبل الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز. شعورك بمكسب أفالينا؟ كنت متوقع يعني؟ والله شعوري لا يوصف. اول جروب 2 لي انا ما شاء الله، شعور لا يوصف يعني صراحه. اول جروب 2 مع الاحمر. اي والله. والكاس الثاني اليوم للاحمر. فرس ما شاء الله تبارك الرحمن، مبروك بسم الله ما شاء الله عليها. ركضت ذاك اليوم وكاس، واليوم ركضوها وعلى كاس ما شاء الله، ويستاهلها الامير فيصل. كانت الاولويه واهتماماتنا ان افالينا تجملنا، وهي فرس لها مكانه بقلبي والحمد لله، والامير فيصل يستاهل، واليوم اثبت ان الصفقه ناجحه فالينا. الحمد لله رب العالمين، افضل افراس المستوى. اللهم لك الحمد. فرس جديره وباذن المولى عز وجل، لا من ناحيه تركيبها ومن ناحيه في المستقبل البعيد انها تكون فرس منتجه. انا قابلت الخيال بعد السبق قال لي هذه من فرس مع فرس، هذا ما حصل، هذه فرس كلاس. اي يقول باذن الله انها فرس فوقانيه. صدق ما شاء الله على افالينا، وما شاء الله على كيبتو كوبا بعد، لانه كانت قريب من المكسب. انا ما عندي شك تمر برجلي واقول لا الحمد لله يعني لنا بس ايش قلت لك الله يحفظك بتسرق السبق. احنا على فوق احنا جالس وتوقعت انا فرسكم تكسب، قلت لا فرس الامير تكسب، ناخذ الجبل. فرس خالد، قلت خالد يقول لي قبل شوي ابي فرس الامير عندي تكسب، ابي فرس. الحمد لله. اي والله والله الحمد لله الحمد لله. اسال فهد فرنش، نافست افالينا. اسال فهد ايش قلت له؟ ايش قلت لفهد؟ قلت تسرق السبق وتراك بتصور، الا اذا ما ضربتك تضربك افالينا. الا والله قال لي فرسك زينه ومن الثمان ابد اسرق الشوط وان شاء الله انك تبي توسع. كيبتو كوبا بطل، قدمت شوط رائع،
اللي انا ما شفتها الى الان واللي خيب المستويات ما ظهرت فيها اللي هي بالمقير. صغيره شويه احس. احتمال لا، احتمال الارضيه المطر، اليوم احتمال ما نعلم، انما ركابيه جيده ووضحها الاسبوع الماضي جيد. بس استغرب من كاس التاريخ اليوم. والله رامس ده ضيعها، رامس اللي ضيعها. شنو صار؟ دخلها جوا وهي ما تحب جوا، تبغى برا. I can get out. I got 2 horses. Avelina and the horse for the white table. It was right there. There was like a wall. Like to me to get out, I had to stop my filly to go around. And that was maybe from the beginning. I was in this hole. لو مشى على التعليمات فيه كلام ثاني، لكن هذا الجو اليوم خير ومطر وطين ويعني الخيل ما كل الخيل يعني تمشي مثل ما يكون رمل، يعني يبغى الجوك يكون صاحي لا شيء. Really, maybe I get easy second, but Avelina is the filly. If you wanna beat Avelina, you gotta go first. بس مو مقبول يسحبون منك ذي الشوط في حال هاي تخصصك، هاي الشوط تخصصك. يعني جينا ثاني، الأول الأمير فيصل يستاهل. يعني الأول الأمير فيصل يستاهل الفوز، وتوه شاري الفرس يبغى هالكاس. احنا احتكرنا الكاس 3 سنين. هو دائما يسحب منا بعد، احنا مشاركين معه كل سنه ودائما يسحب بسلطان ويستاهل. انا قدم افراس في حال من دي، قدم افراس في المملكه ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني اذكر انا كاس من الكؤوس لامير سلطان من الاول للخامس ابنا في حال من دي، يعني قدم افراس المملكه ممتازه. وعرف بتقولون وين فواز وليش انسحبت كل خيله من اغلب الكؤوس؟ والله جاء الخيل جاها فايروس، كل خيل حراره فيها معها، كلها 40 41 39. شنو صادهم فجأة؟ والله ما ادري، العين صابتنا والله صراحه. كل الخيل والله 13 راس، واليوم بعد راسين كلهم. بس السؤال، تتوقعون لو نوتيشن موجوده بتقدر تتغلب على افالينا؟ ممكن يتنافسون، لكن ما ادري الا الغلبه لمين، لكن انا اتوقع ان نيوتيشن ما شاء الله كانت فرس ذاك اليوم قدمت 15 طول، يعني هذا دليل انها فرس فوقانيه ما شاء الله. اعتقد انه شوط يعني شوط اقل من عادي يعني جدا. ما ركب، ما كان قوي يعني، لا كان يعلق على الشوط وعلى مستوى الافراس اللي فيه. احنا بالنسبه لنا يمكن الافراس اللي كانوا في هذين الشوط ما اقوى الافراس الموجودين حاليا. طبعا والله شوفي يعني شو اقول لك، لكن نصيب يعني، ولا لو كانت الفرس يعني مشاركه كان لها حضور تمام والله، يعني الله يبارك فيها. لكن فواز عشان انسحب عشان كذا يحكي، يعني لو مشارك ممكن ما يقول الكلام. والله ما نقدر نقول اي شيء ولا نقدر نحكم الا اذا اجتمعوا في سباق. بس نرجع الحين الافالينا. افالينا بسم الله ما شاء الله عليها، جابها عبد العزيز بن خالد ما شاء الله عليه تبارك الرحمن، فنشت اليوم راهيه. ما للامانه رساله للهدى سوتها افالينا. تحب افالينا، تقول ملكه الافراس. نعم وسوتها اليوم ما شاء الله. اهديها الفوز هذا بعد. وصلني الاحجاء واستانس على شوط افالينا وايد، بس يعني هاي الفوز كان مفروض لكم. كيف؟ مو حق الاحمر. هو لنا فرس عندي بالاسطبل الوالد. اي يعني فوز افالينا حقكم. نعم هو شوطي هذا. ليش سمحك؟ حقنا اكيد حقنا امير فيصل تبعنا بالعكس. يعني انا بالنسبه لي افالينا لان افالينا نعم الحمد لله يستاهلون الاحمر طبعا، ولكن انا في النهايه هاي يعني فوز احسب لكم. سمعتك تقول في لقاء امس انه لا لو يعطيك الفرصه تجرب حق الاحمر ما بتجرب. ليش؟ لا ما قلت لا. بلا قلت لا. لا ما قلت لا طبعا. تشرف اول شيء اني استلم خيل الاحمر يعني، لكن الان لا يعني شوف الاحمر كلنا يتشرف فيه، لكن اقصد الوقت الحالي طبعا ما تخاف؟ لا ما حد كلمني او احد يعني، وانا بيني وبينك ابغى يعني خصوصيه في الاسطبل. تخاف من شيء معين؟ لا والله ما اخاف. لا ما تخاف لو صرت مدرب رئيسي عندهم؟ لا بالعكس، قد عملت معهم انا شهرين تقريبا ايه لكن انا احب الخصوصيه في العمل، يعني احب اني اكون في اسطبلي واعرف ارتب خيلي واعرف وين اسجلها وين ارتبها وين احطها، يعني هذا اللي مريحني يعني في اسطبلي. على العموم افالينا خلاص مو مع عبد العزيز. المنتقل حديثا بالشعار الأحمر، وللمرة الأولى تمثل هذا الشعار أفالينا على خط النهاية، وكأس سلطان الخير والخيل إلى اسطبل الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز.
الشوط هذا امتع كاس للمهاره شفتها عز الله. كل الاسماء قويه من مواسم كاس الملك عبد الله، يعني المواسم السابقه ابطال اللي حضروا، انا ما اقول لك ما في، بس اليوم لكن اليوم شوط كل الخيل الزين اجتمع. ممكن نقول انسحاب مقام البدر بيأثر شوي على خيل الشريف؟ بيأثر ما بيأثر، كل شيء بيكون الحين واضح. من وسط الأسماء المشاركة يمكن النادر من المسار الخارجي، النادر المثابر بالأداء الشاطر، ثنائي اسطبل سمو الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز. تسلم يمينا لي على السبق رباك، وسبحان من خلى بك الزين وافي. النادر على خط النهاية، المثابر النادر بالأداء الشاطر وبالحضور الماهر. اليوم تحضير ما شاء الله المدرب عبد الله بن مشرف على النادر، راهن عليه انه بطل بيكون الكاس المؤسس. يعني راهن ما خاب ان شاء الله ولن يخيب باذن الله. ان شاء الله. تسميتوه النادر ليش؟ لانه نادر واليوم نادر. والاحمر اليوم 3 من 4. الله يسلمك ان شاء الله، الله يسلمك. والنادر 4 من 4 ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله كريم الله يستر عليه. اليوم 3 من 4. ايه الحمد لله، فضل من الله سبحانه، فضل من الله سبحانه يا ابوي. كنت مراهن اكثر على النادر ولا باللعبون؟ لا والله النادر هو افضل منه باللعبون، افضل حصان عندنا بالاسطبل وما قصر. يمكن ما قصر، قام خدمه وواصل ما شاء الله. قام خدمه وواصل وهو متخلف عن اخوانه في الجهوز، صار عنده اصابه في حافره تخلف في كنت متوقع الاداء من يمكن اليوم؟ لبيه؟ كنت متوقع الاداء من يمكن اليوم؟ يمكن نتوقع الاداء ذا من يمكن؟ اكيد حصان زين الله يبارك فيه، عامل وقته ويوم نكسب عليه، خدم اخوانه اليوم الحمد لله، وسوى سباق جاء ثاني، يعني ما خسر الا من اخوه. اليوم لا، ما اعطاني اداء 10 على 10 صراحه. صح ان الطين شوي تخبص في الطين، بس حصاني تحتي كل ما بغيت الله يستر عليه يمشي الله يستر عليه، والحمد لله وفقنا الله. من كنت قبل الشوط خايف منه؟ والله كانت في حصان الشريف، في حصان اليومي بعد كان زين، يعني في راسين كانت صراحه كنت خايف منها. بطل حصان. اتوقع بعد اللي خدم الاحمر اليوم عدم دخول مقام البدر. مقام البدر ليش سحبت؟ حصل له ظرف ففضلنا. زعلتوا الناس، كل من ينتظر مقام البدر. والله يعني انا اقدر هذا، لكن حصل ظرف وفضلنا. الحصان هذا مميز جدا، صعبه انك تضحي فيه لاي ظرف، فظرف بسيط فضلنا اننا نسحب الحصان ونحفظه للسباقات القادمه. ممكن انا اقول لك لو مقام البدر موجود بيكون في شيء، لكن النادر للامانه شوطه اليوم يوم دخل بال400 طالع راهي، ما معها احد، راح خلص من قبل، هو منتهي ما شاء الله عليه. حصان يعتبر فوقاني، وهو كان مرشح اول، هو باللعبون انا كل الامانه كنت مرشحه. وتاج العليا وبدر العليا هاي مكانهم كان في السباق؟ لا، سادس ثالث. بدر العليا عادل ما قصر وركب جدا ممتاز، لكن الحصان كان ما هو متجاوب مع الارضيه وتاخر كثير وجاء دخول متاخر. يعني بدر العليا لو ماشي قريب كان تلاقيه مع يعني مسوي سبق حلو مع النادر يعني. اما تاج العليا حصان خاف من الطين، يعني حصان ما ناسبته الارضيه تماما. بس اعجابي، معقوله هذه اداءه؟ معقوله هذه مستواه؟ غريبة اعجابي اليوم ولا ميزان. لا السيدة الارضية اثرت عليه. اعجابي ما يحب الارضية ذي، اعجابي قام والخيال لأن فيه يحسب انه يبي الرمل، وكل ما جاء رمل قاعد يلف راسه يمين ويسار، والحمد لله ركض الحصان وجاء تمام ما في مشكله. يعني لان فعلا مكانه كان غير مقبول بالنسبه حق حصان نفس مقام اعجابي. بس انه broke good and I think I took a little bit too much away from him. I should be a little bit closer to the pace. ما فكرتوا ان امس عشان الارضيه تخلونه يطلع في المقدمه؟ والله هذا خيال عالمي وكنا نتصرف، والخيال العالمي قال فعلا لو كن قدم خليته يمشي مع اول كان يجي مركزه افضل من اللي هو فيه. Try to relax early and close strong late, but I wasn't able to make any ground late. But I mean the winner looked very good. He's a good horse also. But I think Aljawi belongs in the race. Just unlucky today. البطل يرجع، بس النادر اليوم الله يستر عليه ما شاء الله تبارك الله. مهر فاخر الحمد لله. نقول اليوم مرشح خطير النادر للكاس المؤسس. اتمنى ذلك ان شاء الله، اتمنى ذلك. بكره ان شاء الله جريت سكوت
خل بكرة بكرة ممكن كل شيء يتغير، كل شيء ممكن يصير. لا توقعين شيء اليوم، لا توقعين شيء. والخيار لنا إذا كنا بنترك مجال الصدفة أو القدر. خلاص أنا ما عاد أزيد على كلامك. في النهاية أي شيء ممكن يتغير للأحسن أو للأسوأ، بس المهم إن ما نرجع نبتدي من نقطة الصفر. في النهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخيل.